أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل بكمال حق قدرك ومبلغ علمك ووفاء سبوحي محاط كلمك على عبد ذاتك ونبي صفاتك، كنه هويتي وسر نيتي وروح ذاتي ولوح صفاتي ونور مشكاتي ومجمع هيئاتي وحقيقة الحقائق لذاتي وصفاتي، وعلى آله وأصحابه حق كل كمال ووفاء، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.